بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده يا جماعه بعد ما اكلت طبق محشي و... وحطيت الحله عشان فوق حله زي ما انتم شايفين كده، وبدات ان انا ادخلها التلاجة. وانا ماشي اكتشفت سر خطير قوي صراحه يعني. دلوقتي هنشوف كده اهي يا فندم، اهي بوصله، اهي بوصله يا فندم، دي بوصله المحشي اهو. بص يا فندم، الصباع اللي على اليمين ده بيقول لنا ان المطبخ هنا اهو. ايوه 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 اهو المطبخ ده، المطبخ اهو. لو جينا كده عايزين نخش بقى يا فندم الاوضه التانية، ايوه الصباع اللي على الشمال ده بيتحرك اهو. ايوه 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 ثابت اهو. دي الاوضه. تمام، نرجع بقى للصاله اهو. الصباع اللي جنب المعلقه ده هو ده. بص ثابت ازاي، ثابت ناحيه الشاشه اهو اهو. طب احنا عايزين نروح الحمام مثلا، هنعرف ازاي؟ اهو اه المعلقه اهي ثابت اهي اه. ولا في اي حركه مني، انا ماسكها زي ما انتم شايفين وهي عماله تتحرك. نعدل بس ايدي عشان بس ايدي وجعتني اهو. امسك بس ايدي التانية اهو اهو. بص بتتحرك ازاي، بص بص اهو. بوصلة المحشي يا جماعة اهو اهو. يعني ياما هنطلع من المحشي اهو اهو. ايوه بص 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 المعلقة رايحة فين، بص المعلقة رايحة فين اهو اهو اهو. بص تتحرك ازاي، بص تتحرك ازاي، بص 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 اهي اهي. محدش بقى يقول لي ان المحشي ما بيعملش معجزات اهو. بوصلة اهي، بوصلة اهي، ايوه اهي تتحرك. يعني ممكن نسوق بيها سفينة مش هتقول لا. تقول لنا بقى ليه البحر الاحمر بقى والمتوسط، وممكن نروح بيها مثلث برمودا. يعني ممكن حلة المحشي دي تعرفنا سر مثلث برمودا الغامض اهو. كنت فين من زمان؟ نبدأ بقى نحطها في التلاجة. ايوه ايوه تمام. شوف سبت ازاي.